Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Vidéo جديد concernant le cours d'électronique. On va نشوفوا d'abord les circuits électriques. خصنا نكونوا كنفهموا c'est quoi un dipôle. La définition, c'est un composant électrique comportant deux bornes. عنده واحد la borne positive وواحد la borne positive وواحد la borne négative. كيتسمى un dipôle. زعما عنده جوج ديال les pôles. Il existe en fait deux types ديال les dipôles. كاين les dipôles générateurs وكاين les dipôles récepteurs. مين كنقول générateur هو اللي كيعطينا l'électricité اللي كيعطينا كيبرودويز de l'énergie électrique. والريسبتور هو اللي غير كياخذ l'électricité وكيعطيها للناس وكي ترانسفورم sous forme d'énergie واحده اخرى مثلا لا لامب موتور اكسيتيرا اللي كياخذ l'électricité ويعطيها لنا على شكل واحد اخر. الشوفاج حتى هو كيدخل في لي ديبول مثلا ريسبتور اكسيتيرا. الوغ مين كنهضروا على un circuit électrique كاين جوج ديال لي تيب دو circuit électrique. كاين circuit électrique ouvert وكاين circuit électrique fermé. مين كيكون ouvert هادو لي كومبوزون اللي عندنا فيه هذا c'est une lampe générateur ou bien pile وهذا interrupteur. مين كيكون مفتوح alors le courant ne circule pas. مين كيتسد بمعنى كتشعل الضوء او لا كتطفي كدير البريز او لا اكسترا كيرجع لنا عندنا ان كورون. اللي خصك تعرف هو ان لو كورون سيركول parce que l'interrupteur est fermé. Le sens conventionnel du courant من le plus le moins. Donc يمشي لا بغينا نقولوا بالدارجه من le plus le moins. Alors إلا كان عندنا quel est le circuit comportant un générateur formant une tension électrique. إلا كان هذا fermé alors كيكون عندنا le tension كان ouvert ما كاينش. Alors qu'est-ce que je dois faire؟ خصني نشيماتيزي بعدا بين كنبغي نخدم الالكترونيك ولا الالكتريسيتي كيخصني نشيماتيزي بعدا داك لو سيركوي في الورقه عاد كنبقى ندوز نصوبو مانيوالمون. الوغ كونسيرنون دو تيرم اللي خصنا نعرفوهم اللي هما ان ايزولون الكتريك و ان كوندكتور الكتريك. ايزولون هو الا درتيه غير موصل للتيار الكهربائي بحال الخشب بحال البلاستيك اكسيتيرا. ان كوندكتور الكتريك هو اللي كيوصل الضوء بحال السلوك هاد النحاس بحال الماء بحال اكسيتيرا. هنا غادي نشوفوا دي كومبوزون الكتريك. كاين لي بيل اللي كيعطيو هذا سي ان جينيراتور صافي وكنرمزوا له كوم سا وما تنساوش كيمشي لنا الكورون من البلس للموان. هذا سي ان جينيراتور كي سو برونش سور لو سيكتور. هذا كتركبو في البريز وكيعطيك واحد سيستيم دو كور. هذا الرمز ديالو ان جينيراتور دينيرجي الكتريك سيرفون اليمونتي الريسبتور. البوله لامب امبول كنرمزوا لها كوم سا. موتور كيعطينا ان موفمون كنرمزوا له كوم سا. لي ريزيستانس المقاومات كتصلح لنا باش تضعف شويه لو كورون كنرمزوا لهم كوم سا. وحتى هاد الالوان اللي كاينين هنا اون فافوار عندهم معنى. هاد الالوان اللي كاينين في الريزيستانس دي فيل دو كونيكسيون خيوط الضوء كنرمزوا لهم كوم سا. هذا انتربتور اوفر بمعنى ما كاينش لو كورون وهذا انتربتور فيرمي بمعنى دايز لو كورون. Donc ce sont pas des éléments. نجيو عند واحد اللي هو لو ديود. ديود هو هذا وكنرمزوا له بهذا الشكل. الا كان الديود دابا الفائده منه الا كان الديود راكب شوف لو سونس اللي عندي هنايا هاد المنحى هذا جاي من البلوس للموان سيتادير غيسمح elle va permettre le passage du courant. ولكن الا كان مقلوب العكس ديال لان حنا قلنا كيدوز من البلوس للموان من غيجي غيلقى هذه مسدوده الوغ ما غاديش يسمح لنا بمرور التيار الكهربائي. هذه هي الفائده ديال الديود يا اما غيخلي الضوء يدوز او ما غاديش يخلي الضوء يدوز. الوغ عندنا لو ديود الكتروليمينوز هذا كيعطينا الضوء. هذا سي ان ديود. هذا سي ان ديود اللي ما كيعطيكش ان سيني زعما كوم كوا راه واش دايز الضوء ولا لا. هذا ديود الكتروليمينوز كيعطينا الضوء. الوغ مين كنهضروا على لي سيركوي كنهضروا على دو تيب دو مونتاج. كاين لو مونتاج لي مونتاج اون سيري على التوالي ولي مونتاج افيك دي ديريفاسيون على التوازي صافي. دونك مين كنقول على التوالي الا داز الضوء كيدوز فيهم كاملين. مين كنقول على التوازي يقدر يدوز في البرونش هذه ويقدر ما يدوزش في هذه. الضوء اللي كنديرو اولا لي سيركوي اللي عندنا في لي ميزون سي هذا اون ديريفاسيون او بيان اون باراليل. علاش؟ لان ما يمكنش انت تشعل الضوء غتشعل الدار كامله كيخص الا شعلت مثلا واحد البيت الاخر ما يشعلش اكسيتيرا.
دونك كاين دو مونتاج اون سيري والمونتاج افيك دي ديريفاسيون او لا اون باراليل. الوغ كل واحد وعندنا لي زافونتاج لي زانكونفينيون ديالو. مثلا هنايا شنو قالوا لنا L1 افيك جي اون ديريفاسيون، L1 مع جي اون ديريفاسيون، و L1 و L2 و M sont aussi en dérivation. جينيراتور هاد L1 مع L2 هادو تا هما اون ديريفاسيون. اللي تشوفوهم باراليل بحال هكا سي اون ديريفاسيون، اللي يكونوا في خط واحد كتسمى اون سيري. باغ اكزومبل جي افيك هادو اون ديريفاسيون، ولكن L2 و M غير L2 مع M راهم اون سيري. داكوغ. دابا سيدي غنشوفو لانتونسيتي دو كورون على طونسيون الكتريك. لانتونسيتي هي اللي كنسميوها، وشوفوا في ليكزومبل عافاكم راه دايز دايما الضم البلوس لعند الموا، دايما من البلوس لعند الموا. داكوغ. هاد لانتونسيتي اللي كنرمزو لها اي اللي كاينه هنا كتعبر بواحد الجهاز سميتو لومبيرمتر. صافي، ان لومبيرمتر هو واحد الجهاز اللي كيسمح لي نقيس لانتونسيتي اللي كاينه، من حيث لو جينيراتور كيعطينا واحد الطونسيون سويفون واحد لانتونسيتي كنعبروها بلومبيرمتر. الوحده ديالها هي الامبير او الميلي امبير. داكوغ. والطونسيون كنعبروه عافاكم بالفولت متر. الفولت متر الطونسيون الرمز ديالو في وهو بالفولت. داكوغ. الوحده ديالو الفولت وكنرمزو لها في، ولكن هو كنقولوا له U. L'intention c'est I, l'intensité c'est I, ou tension c'est U. Alors, وعندنا واحد لي لوا ديال لانتونسيتي و دو لا طونسيون غادي نشوفوهم ان شاء الله في الفيديو الجاي باش ما نكثرش عليكم. غادي نشوفوهم بحول الله وقوته هاد لي لوا في الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله وقوته. تبارك الله عليكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.